بالحلقة الجاية. رجاء رجاء لو سمحت، لو سمحت. مين اللي كان السبب وراء الحادث؟ وضعها عم يتراجع كثير. إذا أنقذنا الجنين رح تموت الأم بين إيدينا. حصلت على المعلومات من جوا، قال إنه ليلى بدها معجزة لتنجو من الموت. ليلى من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.